قالوا في مقترح تسمعون القرآن كله عن ظهر غيب يوم كامل. أصبح طموح الشيخ عبد الوهاب أكبر بكثير. عندنا ختمة شهرية إلكترونية واصلين 38. أنا بالبداية كنت أتساءل يعني ليش في قراءات؟ أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. هذا المشروع مشروعنا اليوم مشروع قامت فيه وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية. مهما كان عذرك، مشغول في الكويت، خارج الكويت، من خلال هذا المشروع تستطيع بإذن الله حفظ القرآن، وهو مشروع الحلقات الإلكترونية. هذا المشروع تخرج منا الكثير من حفظة كتاب الله سبحانه وتعالى. نصيحة من قلبي، سجل في هذا المركز وتابع معاي هذه الزيارة المميزة. المقرأة الإلكترونية التابعة لوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية بدأت منذ عام 2012 وتستقبل حفظة القرآن على مدى 24 ساعة يومياً. قرروا إنشاء المقرأة الإلكترونية اللي هي عبارة عن فصول افتراضية ويكون فيها يعني التعليم عن بعد، وتوفير المشايخ الأكفاء، وفتح باب نشر وخدمة القرآن الكريم مع الجميع. آلية الانضمام، آلية العمل، هل هناك شروط للانضمام في هذه المقرأة؟ الآلية جدا جدا سهلة. نعم. ما عليك إلا تزور موقع المقرأة الإلكتروني وتعبي الاستمارة، وراح يردون عليك المشايخ يعني في أسرع وقت. ما شاء الله. ومن خلال في أي دولة في أي دولة في العالم. نعم ما شاء الله. ومن خلالها راح تختار الوقت اللي يناسبك والدورة اللي أنت تحتاجها، وراح تجد الرد بأسرع وقت ممكن. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الهدف من إنشاء المقرأة الإلكترونية لها عدة أهداف. نعم. واحدة من الأهداف المهمة أن نحاول نوفر خدمة تحفيظ وتعليم القرآن الكريم لجميع فئات وشرائح المجتمع. نعم. فتجد في المقرأة الإلكترونية الشريحة اللي دائما تكون مستهدفة، اللي وقته مضغوط، اللي عمله يشغله. صحيح. فإحنا وياك لما تحفظ القرآن. مالك عذر. نعم. فالطلبة المغتربين اللي يشتغلون برا الكويت من الكويتيين يعني نعم. إحنا مساعدينهم وياهم. ذوي الاحتياجات الخاصة اللي ما يقدرون يروحون للحلقات أو مراكز التعليم والتحفيظ، إحنا وياهم. اللي عندهم لغات يعني من خارج الكويت، نوفر لهم مشايخ من اللغات اللي نقدر نوفرها، اللغات الرئيسية الإنجليزية، الفرنسية، الروسية، الأردية. فإحنا يعني هذا الهدف، أنه يعني ننشر ونخدم كتاب الله بقدر ما نستطيع. الله يجزاكم خير. وفرت لي جهد كبير في حفظ القرآن الكريم، بحيث أني باحث دراسات عليا وكثير السفر والتنقل، وحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى شيء مهم في حياة الإنسان المسلم. نبي نعرف شيخ أبو علي الإنجازات اللي حققتوها في هذه المقرأة. فإحنا عندنا في فصولنا الافتراضية ما يقارب 350 طالب. نعم. عندنا ختمة شهرية إلكترونية واصلين 38. تبارك الله. عندنا دورات في التجويد، دورات في تصحيح قراءة الفاتحة، دورات في حفظ القرآن، دورات في التلاوة. شيخنا أبو علي، عدد من استفاد من هذه المقرأة؟ الحمد لله، يعني المقرأة الإلكترونية يعني أعدادها متزايدة ومتنامية،
فيعني الحمد لله من 2012 إلى تاريخنا هذا يعني تجاوزنا 3000 يعني طالب مسجل معنا في المقرأة الإلكترونية. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. وسام القرآن. الشيخ عبد الوهاب الحمد عسى الله يحفظه ويبارك فيه بدأ بداية بسيطة جدا في حفظ القرآن، وحفظ القرآن حتى يحقق رغبة والدته عسى الله يحفظها ويبارك فيها. لكن اليوم أصبح طموح الشيخ عبد الوهاب أكبر بكثير، هو يريد إتقان القرآن وبالقراءات. قصته جميلة جدا ومشجعة ومحفزة لكل شبابنا. في البداية أنا بلشت حفظي القرآن سنة 2004، كان في مركز بيت القرآن منطقة كيفان. ل 2010 تقريبا، هذه 7 سنين حفظت فيها فقط 7 أجزاء. يعني فترة طويلة، و7 أجزاء يعتبر شوية. يعني حتى كانت الراحة الواحدة حق الحلقة أسمع بس نص وجه، يعني حتى مو وجه كامل. أنت حفظت القرآن ببطء، يعني أنت يعني خذت فترة طويلة تحفظ كم جزء خلال سنوات طويلة. ولكن عندما جاءت هذه الرحلة، رحلة المدينة المنورة، حصل فيها تغيير في حفظك، في طريقتك للمراجعة. حدثنا عن يعني تجربتك في رحلة المدينة المنورة. أنا أول سفرة لي بحفاظ المدينة كانت 2010. في 2010 التحقت بمركز تاج الوالدين لحفظ القرآن الكريم. فكرة المركز يعني أن نروح المدينة هناك شهر كامل اعتكاف من الصبح من الفجر للصبح، فيها 3 ساعات 4 ساعات، من العصر للعشاء 4 ساعات. يعني أنت يوميا قاعد بالحرم 8 ساعات تقرأ القرآن. أول شيء استصعبت الموضوع أنا. نعم. أنا يعني بالكويت الربع الواحد أحفظه خلينا نقول بأسبوع، هني الربع بالقعدة الواحدة. نعم. وهم حفظته. هذا يعني يقول لك إن بركات المدينة غير عن بالكويت. صحيح. الحمد لله بهذا الشهر حفظت في 7 أجزاء. شوف يعني 7 أجزاء بشهر، 7 سنوات 7 أجزاء. فيعني نقطة فارقة جدا. 2012 هم رحت 7 أجزاء. 2013 اللي هي ختمتي نفس الشيء 7 أجزاء. كان عمري تقريبا 16 سنة. نعم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. الحمد لله يعني ختمت القرآن وشعور يعني لا يوصف. تبارك الله. حتى أنا أذكر يعني يوم الختمة يا لي أحد الأخوة بعد الختمة، يعني أنا مهيئ نفسي إني أقول الله يبارك فيك وجزاك الله خير، كلام حلو يعني. نعم. بس هو صدمني، قال لي بطل المصحف. نعم. قال لي اقرأ من قوله تعالى، ما أنسى الآية، إن الله فالق الحب والنوى. أنا شوي طقيت بريك. طقيت بريك. معقول أنا نسيت الآية؟ أنا خاتم شلون؟ الله أكبر. فبيوصل لي رسالة ترى الحين بلش الشغل. الله أكبر. هذه البداية. فأنا والله أشكره ليومك هذا إنه يعني هو موقف واحد شلون غيرك. لا 2016 أنا قلت يعني هذه ختمتي الثانية كمراجعة، لكن عشان أكون صريح كان هم حفظي مو ذاك الزود يعني. إلى الحمد لله 2018 شهر 9 أسسوا مركز اسمه أبي عمرو الداني. هذا المركز يعني للأمانة المشايخ يبذلون فيه جهد يشكرون عليه. أنت حفظت القرآن برواية حفص، وبعدها لا أنت ما تركت نفسك، دخلت في روايات يعني ورش وروايات أخرى. ليش انتقلت إلى القراءات شيخ؟ طبعا احنا عندنا مركز أبي عمرو الداني اللي يختم بحفص مو معناته خلاص نهاية المطاف نعم. وتطلع، لا، في يعني مستوى اللي أعلى منه هو مجال القراءات. نعم. أنا بالبداية كنت أتساءل يعني ليش في قراءات أكثر من قراية؟ مثال بسيط، الصلاة أول ما نزلت كانت 50 صلاة. نعم. نزلت ليه 5 صلوات بأجر الله 50. نعم. ليش؟ تخفيف وتيسير على الأمة. نفس الفكرة القراءات، لو كان نازل على حرف واحد ممكن اللي مثلا اللي بالمغرب ما يقدر يقرأ بحفص. نعم. خصوصا الشايب ولا مرة العيوز تقول لها ماكو لها الوجه. نعم. يستصعب الموضوع. صحيح. في القراءات العرب قديما ما كانت لهجة واحدة ولا لغة واحدة نفس الحين. الحين احنا في الخليج أو في دولة مصر القراءة المعروفة عندنا حفص عن عاصم. في ورش في المغرب عفوا يقرون ورش عن نافع. في ليبيا يقرون قالون. يعني مثلا احنا بالكويت نقول كرسي
بالارض، نقول الهمزه. بالمغرب يقولون كرسي في الارض، يقولون الانهار لنثى. فتقول حق اللي بالمغرب ما تقرا قران الا بروايه حفص راح يستصعب هالشيء. هذا تيسير وتخفيف على الامه. الله أكبر. فالحمد لله بالنسبه لي انا المشايخ شجعوني، وحتى شيخي شيخ رضوان ما شاء الله يعني بحر في علم القراءات. اول ما ختمت انا في حفص عن عاصم، رحت بعدها قراءه شعبه عن عاصم، لان نفس الامام لكن الراويين يختلفون. من بعدها انتقلت الى الامام نافع، قرأت روايه قالون عن نافع، ثم بعدها الان ورش عن نافع. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا. كان في فكره معينه حق المركز، مع بدايه كل شهر يكون في عرض، نقعد الفير 5 طلاب، هني 5 طلاب بالزاويه يقرون 5 اجزاء يسردون، تلاقيهم من صلاه الفير الى الساعه 7 8 الصبح، وهم كل واحد يقرا فيهم وجه الى ما يختمون. فهذا من الشيء اللي اثر فيني صراحه، وزاد من مستوى قراءتي ومستوى حفظي الحمد لله. شيخ عبد الوهاب، العجيب اني انا سمعت انك انت سردت القران. لما انا اقول يعني المشاهدين يسمعونا سرد القران، يعني سمع القران كامل حفظا تبارك الله بيوم واحد، من الفجر الى العشاء. حدثني عن هذه التجربه في مركز ابي عمرو الداني. بالبدايه شيخنا مسالم انا بس كنت اسمع قبل. نعم. ان ترى ايام قبل كانوا بس يسمعون القران كله بيوم واحد. يعني احنا وين وهم وين يعني. الله اكبر. بس يعني للامانه مركز ابي عمرو الداني يبذلون جهود يشكرون عليها للامانه. نعم. قالوا في مقترح ان نجيبكم انتم الاربعه الختمه تسمعون القران كله عن ظهر غيب يوم كامل. قعدنا من صلاه الفجر نسرد من البقره الى الساعه 9 بالليل، خلصنا سوره الناس. ولما طبعا لما ختمنا وصلت سوره الناس، التعب واللي كان صوتها كله راح. الله. يعني ما تتقارن هذه اللذه والمتعه اللي انا ختمتها فيها. ترى انت اليوم لما تقول عن واحد، ان احنا نتكلم عن شهر رمضان، احنا في شهر رمضان، ان الواحد يقول لك ختمت ختمه قراءه، يقول لك يا الله اني انا، بعض الناس يقول يا الله اني اخلصها، يعني هذه قراءه. انك تقول تبارك الرحمن، واحد سمع القران حفظ، قرأ القران من حفظ من صدره في يوم واحد، يعني هذا اختيار. الحمد لله لما ختمت لا كان لها لذة ومتعة غير يعني صراحة. شيخ عبد الوهاب، أنت شاب وحفظت القرآن في سن صغير. بعض الناس يقول إذا أنا مثلا كنت في رحلة القرآن راح أحرم من اللعب والطلعة ولعب الكرة والوناسة، خلاص القرآن يحرمني من هذا الشيء. هل هذا صحيح، ولا أنت تبارك الرحمن الآن دخلت حتى في الروايات، حفظت القرآن بإتقان، حرمت من هواياتك، من لعبك، من طلعتك، ولا لا والله أبد. يعني الواحد يقول في شيء مهم بحياته وفي شيء أهم. نعم. لما ترتب جدولك كل شيء يعني راح تشوفه متيسر لك. نعم. خصوصا إذا أنت حفظت القرآن راح تشوف البركة باقي يومك كله. الله أكبر. وأنا بشبه القرآن مثل الصاحب. نعم. أنت كل ما تطيل صحبة شخص راح يعطيك من أسراره. نعم. مستحيل تقعد وياه بس كم دقيقة وتنصرف ويعطيك أسراره. نعم. مثل شيء القرآن. الله أكبر. لما تقعد وياه أيام يمكن شهور سنين، شوي أنت قاعد يعني تشوف البركة من القرآن العظيم. اللي يكون عايش في بلد ويحفظ القرآن هو قدم خدمة كبيرة لهذا البلد. طبعا. يعني أنت يعني ابن هذا البلد الكويت، لما أنت تحفظ القرآن أنت قاعد تخلق مجتمع كامل. يعني تخيل بيتك أنت والدك ووالدتك، وبعدين أنت تحفظ القرآن، تحفظ بإذن الله أولادك، نخلق مجتمعات كبيرة جدا بسبب واحد إنه حفظ القرآن. شيخ عبد الوهاب، أمك وأبوك لهم دور كبير في رحلتك مع حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، حدثنا عنهم. لهم يعني لهم حق عليهم. طبعا اي احنا ساكنين بالقرين. حلو، كلنا قريناويه. فالحلقه وقتها كانت كيفان. فدرب من القرين لكيفان. امي كانت ترد من الدوام، وابوي حتى يعني بس يتغدون يا دوب يريحون كم ساعه، بس ساعه واحده. فيوميا 4 سنين امي تقطني كيفان. الله أكبر. ترد البيت ابوي هو اللي ياخذني. مرات العكس، مرات ابوي يقطني في براحه قبال مركز القرآن. اشوف ابوي انا قاعد يسوي رياضه. الله. على ما اخلص هو ياخذني ويقطني البيت.
فانا الحين يعني عندي ليسن صار لي تقريبا 5 سنوات. نعم. لا شيء يعني جبار. مو سهل. اي مو سهل ابدا. حسبت الطريق ها؟ انا الحين حسيت فيها والله. نعم. يعني مهما اتكلم عن امي وابوي ما راح اوفيهم حقهم. بالعكس انا ابيك تتكلم عنهم. اليوم هذا اللقاء شيخ عبد الوهاب، يعني هذا حق والدينك عليك، وبنفس الوقت ترى في امهات واباء اليوم قاعد يتابعونك يبي يسمعون هذه التجربه معاك انت ووالدينك شيخ عبد الوهاب. انا اذكر من لما كنت صغير قبل لا ادش الحلقه في شغله حلوه كانوا يسوون لي اياها امي وابوي. لما كنت بالسياره يعني بروضه يعني يشغلون القران بالاذاعه. الله. مو عشان احفظ، لا عشان احب اسمع القران. الله أكبر. فالحمد لله لما رحت الحلقه دشيتها بحب. الله. عشان كذي انا كملت بهالطريق، مو ان انا والله مغصوب. الله. فالحمد لله يعني انا اقل شيء ممكن اسوي حق امي ان البسهم يوم القيامه تاج الوقار. الله. فلذا انت ذكرت تاج الوقار شيخ عبد الوهاب. ابي لحظه ختمك للقران واحنا قاعد نتكلم عن والدينك. ابي اللحظه اللي انت حفظت فيها ودخلت عليهم وكلمت ابوك وابوك عرف انك حفظت، والدتك شنو كانت رده فعلهم؟ طبعا انا ختمت بالمدينه. نعم. يعني امي وابوي كانوا بالكويت ما كانوا موجودين، بس دقيت عليهم قبلها يعني ابشرهم واقول لهم انا راح اختم. نعم. لحظه ختمتي القران اخر ايه في مشاعر مختلطه داخلي. نعم. قاعد اقول يعني ايش معنى الله اصطفاني انا الوحيد بين ربعي بين الناس كلهم شباب كثر يعني. إيه نعم. اللي يروح يطلع واللي الله وناسه اصلا انه هو يحصل على الماديات ولا يشتري ايداد الملابس. نعم. انا لا، سعادتي صارت بختمتي للقران. الله اكبر. فالحمد لله هذا فضل من الله، ثم فضل والدي امي وابوي، يعني ما لو شنو ما انسى فضلهم علي. عسى الله يحفظهم لك، وباذن الله يوم القيامه انت تكرمهم. شيخ عبد الوهاب الغالي، انا عندي لك مفاجاه بسيطه ومداخله ودنا نسمعها انا معك وبتعليقك بعدها ان شاء الله. بالنسبة لحفظ القرآن تبارك الرحمن، يعني أشكر الله سبحانه وتعالى أولا على أن الله سبحانه وتعالى من علينا هذا الفضل. كنت أتمنى أن هي كانت فقط أمنية، أن يكون عندي ولد حافظ للقرآن، ثم أصبحت هذه الأمنية هدف. الهدف هذا يعني ربي أعان عليه وأعان عبد الوهاب. يعني أنا كنت أشوف فيه أنه عنده الرغبة في تحقيقه، فكان الله سبحانه وتعالى يعني رزقه بالحلقات حفظ القرآن وحلقات المدينة، فكان يقعد يعني هناك شهر كامل كل صيف إلى أن اجتاز وأتم الختمة كلها. فأتمنى ربي سبحانه وتعالى يعني يرزقك يا عبد الوهاب الثبات، ويرزقك التفقه في القرآن والأخلاق الحسنة من القرآن، وتكون قدوة لإخوانك، والله يثبتك يا رب إلى أن تلقى الله سبحانه وتعالى. وغدا سيبهرني الوقار بتاجه، هذا الطريق إذا استخرت طريقا، وغدا سيبهرني الوقار. هذه مكالمة ومداخلة من الوالدة، عسى الله يطول في عمرها. آمين. وإحنا نشعر يعني بفرحتها وفخرها واعتزازها بابنها. والله تفاجأت الصراحة، يعني أنا لي أمنية صراحة بهالحياة، ودي طبعا يعني ودي الكل يحفظ القرآن، لو بكل بيت على الأقل بس واحد يكون حافظه وحافظه راح تشوف البركة بهالبيت. لكن أخص بهالأمنية ودي إخواني وأخواتي كلهم يحفظون القرآن، عشان الفرحة ما تكون فرحة واحدة حق أمي وأبوي، تكون 8 فرحات. الله أكبر. وهذا أقل شيء ممكن نقدمه حق أمي وأبوي. الوالد والوالدة يستاهلون، يعني جزاهم الله خير، يعني لو مهما أسوي يعني ما راح أوفيهم ربع حقهم. الله أكبر. جزاك الله خير يا شيخ عبد الوهاب الابن البار. أسأل الله تكون قدوة لإخوانك في بيتك، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون قدوة لكل الشباب المسلمين. ما ودكم تشعرون بهذه الفرحة، فرحة ختم وحفظ أبنائكم للقرآن؟ لا تتنازلون أبداً عن هدف تحفيظ أبنائكم للقرآن مهما تأخر الوقت، فوالله حفظهم للقرآن مقدم على كل العلوم. مهما كانت الصعوبات والتضحيات منكم،
سيرزقكم الله سبحانه وتعالى فرحة لا تعدلها أي فرحة في الدنيا. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ويكسى والديه حلتين لا يقوم بهما الدنيا، يعني خير من الدنيا وما فيها. فيقولان: بما كسينا يا رب؟ فيقال: بأخذ ولدكم القرآن، هنيئا مريئا، والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. إذا أردتم هذه المكانة العظيمة عليكم بوسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه، عطرا تفوح شذابه الأفواه. اي يمكن تليفوني. سامحنا على المداخلة الفجأة. لا لا مسموح لي. الله يجزيك. ونستونا. الله يبارك. اخر واحد ترى غير اخر واحد. اخر واحد غدا يبي. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء ثغر الكون من مشكاته. فأضمه ويضمني حتى إذا ما